اهلا بيكم في مقدمه مسح شامل عن العهد القديم. يا ترى ازاي العهد القديم ده كان عهدين اصلا؟ وايه الفرق بين عهد قبل الناموس وعهد الناموس؟ وازاي عدد اسباط اسرائيل 13 مش 12؟ وازاي اتقسمت اسرائيل لمملكتين شماليه وجنوبيه؟ وازاي عدد ملوك كل مملكه شماليه وجنوبيه 19 رغم ان مملكه منهم انتهت بالسبي قبل الثانيه بوقت كبير؟ ومين هم الانبياء ال 17 اللي ما لهمش كتب؟ ومين الشخصيات والاحداث والاماكن المهمه اللي في العهد القديم؟ وايه علاقتهم بكل سفر من اسفار العهد القديم؟ وايه اهميه اننا نفهم العهد القديم بطريقه شامله تلسكوبيه عشان نفهمه ايه ايه بالطريقه الميكروسكوبيه؟ وازاي بعدين في العهد الجديد نلاقي ناس ادوا فهم شامل تلسكوبي لنظره عامه على العهد القديم؟ وازاي السيد المسيح في بشاره متى 22 بيلخص تعاليم العهد القديم في وصيتين بيقتبسهم من تثنيه اصحاح 6 ولويين 19، وهم انك تحب